صباح الخير، صباح النشاط، صباح الحركة. اليوم معنا برنامج قفزل، هو برنامج على الترامبولين للأطفال اللي فوق ال 11 سنة، مسميهم teens أو أطفال. رح يكون معنا عمر ونوشة، ورح يكون إن شاء الله أطفالكم معنا، ممكن يعملوها على الأرض، بتقدر هاي الحركات تنعمل على الأرض. جاهزين؟ رح نبلش أول شيء ركض في المكان. يلا ركض. بعدين هون double، ايدينا هون كمان، ندفش على الارض كمان. برافو. نعلي الصوت شوي. هلا سريع، اسرع. برافو. نحرك ايدينا هون بطريقة جانبية كمان. ممتاز. نفتح رجلينا. هلا نركض، نركض، نرفع رجلينا لفوق كمان، رجلينا لفوق. ممتاز. هلا رح نروح على الجنب. ممتاز. لورا، على الجنب. هلا بنوقف هون، بنريح شوي، بنضلنا نركض في مكاننا كمان، نركض في مكاننا. جاهزين؟ رح نرجع نعمل twist. يلا. ايوه نفتح الرجلين. ممتاز ممتاز. حرك رجلينا مع ايدينا. هلا من هون جوا برا. ممتاز. نحط ايدينا هون كمان، جوا برا. ركض فوق، نرفع رجلينا. ايوه ايوه، نحرك ايدينا. ممتاز. هلا بنروح على الجنب، لورا، على الجنب، بعدين قدام. نريح، نريح، نطة خفيفة عشان نهدي القلب. twist كمان، ننزل لتحت شوي ونطلع لفوق شوي كمان. أسرع. يلا. برافو. بيقدروا أطفالكم يعملوها على الأرض. برافو. هلا رح نرجع نركض على الجنب، لورا، على الجنب كمان، قدام. هلا رح نركض على الجنب الثاني، لورا، على الجنب، بعدين قدام. ضلنا رجلينا لفوق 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 للنهاية. كمان رجلينا لفوق. ايوه رجلينا لفوق كمان. ممتاز. هلا رح نقعد هدوء، ننزل شوي شوي لتحت، ننزل squat قرفصة، ونطلع شوي شوي لفوق. ننزل بالمقعد شوي شوي لورا، ونطلع شوي شوي لفوق كمان. ننزل ونطلع شوي شوي لفوق. هلا رح نبلش مقص، مقص. ايوه، حرك ايدينا مع رجلينا. موسيقى اعلى شوي. ايوه هلا اسرع اسرع. ايوه ممتاز. حرك ايدينا مع رجلينا. هلا فتح ضم، فتح ضم، فتح ضم. كمان ايدينا هون. برافو. فتح ضم. سريع. فتح ضم سريع. ايوه ممتاز. ايوه هلا نعمل هون كعب كعب. كعب، نزل كعب على الأرض. برافو. هلا سريع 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 ورا بعض. برافو، ايدينا هون. هلا مقص مقص. برافو. اسرع، مقص سريع مع الموسيقى. برافو، ايوه اسرع. برافو، كمان اسرع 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 اسرع، كمان اسرع، كمان اسرع. هلا بنريح، بنرجع فتح ضم فتح ضم فتح ضم فتح ضم، كمان. هلا بنريح، نركض نركض ركض كمان عشان نريح القلب شوي. برافو، كمان اسرع اسرع. مقص. برافو، مقص كمان مرة. ايوه ايوه، سريع سريع سريع. برافو، ايوه كمان. هلا من هون نطلع بالرجلين double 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 double. ايوه، يعني مرتين. جاهزين؟ هلا رح نركض سريع سريع. ايوه ايوه، اسرع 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 اسرع. كمان نرفع الركب لفوق. برافو برافو، سريع ممتاز، سريع سريع سريع. كمان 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 كمان، اسرع لنهاية الأغنية. برافو برافو، اسرع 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 اسرع. ممتاز. طبعا هذا لحرق السعرات الحرارية. اسرع. هلا بنريح. ممتاز. هلا رح نهدي نبض القلب بالحركات التالية. ننزل ننزل squat هون، رح نعمل هون حركات. ممتاز. كمان تحت وفوق، نهدي نبض القلب. برافو. نرفع لفوق. كمان هون نغير الجهة الثانية. كمان نغير هون عشان نهدي القلب. نغير الجهة الثانية. نرجع نعمل هون. كمان سريع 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 سريع. برافو، سريع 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 سريع. كمان كمان اسرع. نرجع هون. ايوه برافو. نرفع لفوق. برافو، ايوه برافو. هلا من هون. هون. هلا من هون جنب. برافو ممتاز. بدعتوا لارا ونور، عمر ونور. برافو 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 نور، برافو بدعتوا. هيك بنكون عملنا برنامج قفز اللي هو برنامج لحرق السعرات الحرارية على الترامبولين. رح أترككم تكملوا باقي البرنامج. معكم ريما عامر وبرامج حركة. يعطيكم العافية.